أطفال، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم سأحكي لكم قصة جميلة من قصة القرآن الكريم، وهي ناقة صالح عليه السلام. وهي قصة الناقة التي أخرجها الله للكفار من الصخرة العظيمة لكي يؤمنوا ويصدقوا نبيا من أنبياء الصالحين، وهو سيدنا صالح. كان سيدنا صالح عليه السلام يعيش بين قوم وثمود في منطقة بين بلاد الحجاز وبلاد الشام تسمى بالحجر. نعم الله على القوم. أطفالي الأعزاء، لقد أعطى الله قوم ثمود من النعم ما لا يحصى ولا يعد. أعطاهم أجساما عظيمة البنيان وقوة كبيرة وهائلة، مما جعلهم ينحتون من صخور الجبال ليصنعوا مساكن يسكنوا بها. ومنهم من ينقل الصخور من الجبال إلى الوادي الفسيح ليبني بها القصور العالية الشاهقة. وكذلك أعطاهم الله الخير الوفير والمياه العذبة ليأكلوا ويشربوا ويتمتعوا. الجحود والكفر بنعم الله. أحبابي الصغار، لم يقابل القوم هذه النعم التي أنعم الله بها عليهم بالشكر والإيمان، لا، بل قابلوها بالكفر والنكران. فقد صنعوا أصناما بأيديهم ليعبدوها، وفسدوا في الأرض فقتلوا بدون حقابة، وطغوا في كل الأنحاء. أرسل الله صالحا نبيا لهم، ولرحمة الله بهؤلاء القوم يا أحبابي الصغار بعث إليهم نبيا منهم مشهورا بحسن سيرته بينهم، تقيا نقيا راجح العقل متزن التفكير، يعرفونه جميعا اسمه صالح. أخذ سيدنا صالح عليه السلام يدعو هؤلاء القوم إلى الله، يذكرهم به ويدلهم عليه، وينادي فيهم الله هو الواحد الأحد الذي لا شريك له ولا ند له. وكذلك يحذرهم من إبليس وجنوده، وأنه هو الذي يرشدهم للكفر ويهلكهم كما أهلك من كان قبلهم. الفريقان. انظر يا صديقي الصغير لموقف قوم صالح، منهم ما فعلوا، ويا لعجب ما فعلوا. انقسم القوم لفريقين: فريق صدق صالح عليه السلام واتبعوا في عبادة الله الواحد الأحد، وهم الفقراء والمساكين. أما الفريق الثاني وهم وجهاء القوم وأغنياءهم، فقد كذبوا صالح عليه السلام واتهموه بأنه مجنون وسفيه، وأنه هو من معه من المؤمنين شؤم عليهم، وقد وقع النحس عليهم بسبب التحدي الكبير. سئم الكفار قوم صالح منه وأرادوا أن يعجزوا ويسكتوا. انظر يا صغير العزيز ماذا طلبوا منه. طلبوا منه أن يأتيهم بمعجزة خارقة لا يقدر عليها البشر، فإذا أتى بها فسيؤمنوا به. سألهم عن طلبهم، فطلبوا منه أن يخرج لهم من الصخرة. أشاروا إليها ناقة عظيمة، وأخذوا يعددون في صفاتها. أخذ صالح عليهم العهد إن أجاب الله طلبهم أن يؤمنوا به. توجه صالح عليه السلام إلى الله بالصلاة والدعاء والتضرع، وهو يعلم أن هذا الأمر يسير وسهل على الله أن يفعله. ناقة الله. انظروا يا أصدقائي الأعزاء إلى قدرة الله تعالى، فقد استجاب لدعوة النبي صالح وأخرج ناقة عظيمة وشراء من الصخرة التي أشار إليها الكافرون. لكن الله اشترط شرطين على الكافرين: الأول ألا يلمس الناقة أحد بسوء فلا يؤذونها ولا يضربونها ولا يقتلونها. الثاني أن تشرب الناقة الماء من بئرهم يوما وهم يشربون يوما، واليوم الذي لا يشربون الماء فيه يشربون من لبنها. عاش القوم مع ناقة الله مدة، ثم انقلب الكفار فقد قرروا قرارا وقد كان نهايتهم فيه. قرروا أن يقتلوا ناقة الله. انتقام الله وهلاك القوم. انطلق قام بقاضي قدار ابن سالف، وكان أقوامهم وأشقاهم، فضرب الناقة رجل بسهم، ثم أجهز عليها هذا الشقي وساعده باقي الرجال، فوقعت الناقة على الأرض وماتت. ثم أخبر صالح قومه بأن العذاب سيحل عليهم بعد 3 أيام. في اليوم الأول أصاب القوم خوف شديد، في اليوم الثاني زاد خوف والهلع، وفي اليوم الثالث
اسودت وجوه القوم، وبعدها جاءتهم صاعقة العذاب من فوق رؤوسهم وأصابتهم رجفة عظيمة من تحتهم. وبذلك يا أحبابي انتهى قوم ثمود من الكافرين. ثم أخذ صالح المؤمنين ورحلوا بهم إلى الحرم ومات هناك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.